أهلا بيكم في قناة مارل مير، وأنا مارل. قبل ما الحلقة تبدأ حط لايك واشترك في القناة وأبعت الفيديو لأصحابك، ويلا نشوف قصة تشاكي. عمري ما حسيت بالفخر في شغلي اللي بجمع الأشياء القديمة المرعبة اللي ليها قصص مظلمة، سواء كانت دمى من الأفلام، يوميات غريبة، أو حتى دمى مسكونة. أنا بدور عليهم وأضفهم لمجموعة كبيرة من العناصر الخارقة للطبيعة. أنا مش بدور على الفلوس من الموضوع ده ولا الشهرة. كل اللي عايزه، كل اللي دايما كنت بتمناه، هو إني أثبت وجود حاجة تتجاوز واقعنا. عشان كده سافرت لكل مكان مسكون في الكوكب ودورت على أي حاجة ممكن تكون مسكونة، بس لقيت نفسي دايما محبط وفاقد الأمل. كل ده اتغير لما جبت دمية قديمة بقالها سنين، لقيتها مدفونة في شوية صناديق في بيت مهجور. عفى عليها الزمن. البيت كان فعلا وجهتي الأصلية. المفروض إن الملك السابق اتلقى مقتول، فكه متشال من راسه ومحدش لقى المجرم، بس حسب تقرير الطب الشرعي الدكتور كان مصر إن الجرح المميت كان بفعل النفس. وقتها لقيت الكنز، كومة من الصناديق مليانه تذكارات، صور، دفاتر ملاحظات، ولعب قديمة. معظم الصور كانت لدمى، والدفاتر مليانه نصوص مكتوبة بخط اليد بتوصف سلوك الدمى. الغريب إن ولا واحدة من الدمى اللي في الصور كانت موجودة بين اللعب، زي ما يكونوا اتشالوا بعد التصوير، ما عدا دمية واحدة شعرها أحمر ووجهها سميك وعينيها كبيرة. لما فحصتها اكتشفت إنها كانت متسخة جدا. مش بس كانت مغطاة بالتراب، بس كان فيها بقع حمراء غامقة بتشبه الدم. على ظهرها كان فيه بطاقة اسم مخيطة في القميص بتاعها مكتوب عليها تشاكي. بس سواء كان ده اسم الدمية ولا المالك ما كانش يهمني. اللغز ورا الدمى والصور والدفاتر كان كل اللي يهمني، فأخدت أكبر قدر ممكن منهم وضفتهم لمجموعتي. لما رجعت البيت بدأت أقرأ الدفاتر، واكتشفت بسرعة إن الراجل اللي كتبهم ما كانش مختلف عني كتير. كان بيجمع مئات من الدمى المفترض إنها مسكونة، وبيعمل عليهم تجارب مختلفة، والدفاتر كانت بتوصف كل تجربة. الكتاب يا إما خدعة أو هو بالظبط اللي كنت بدور عليه. عملت فحص أساسي، بدور على أي مصدر للطاقة أو تعديل بعد الإنتاج. عينيه فعلا كانت بتتابعني وأنا بتحرك، والبقع القرمزية دي بالتأكيد مش جزء من التصميم الأصلي. حاجة تانية كانت تعبير وجهه في وأنا بشوفه، كان عادي، لكن وأنا بفحصه كان بيبتسم. بس بعيدا عن الاكتشافات المخيفة الأولية ما قدرتش أؤكد أي جانب خارق للطبيعة. بس كنت لسه جايب الدمية وكان الليل قرب، فقفلتها بشكل آمن جوه واحدة من خزائني ورحت أنام لليل. معرفش إذا كان ده بسبب الحماس أو إذا كان في حاجة اتغيرت جوه بيتي، بس الليلة دي ما كنتش عارف أنام بسهولة. كنت دايما بقرب أنام بس عايش بين العالم الواقعي والأحلام. كل مرة كنت أحس إني بفقد الوعي كان يتهيأ لي إني بسمع وشوشة بتصحيني. تعال نلعب، ده اللي كنت بسمعه. أول كام مرة صحيت على السرير وبدأت أفتش الغرفة كلها على أي متطفل. شيكت على الموبايل والكمبيوتر كتير عشان أتأكد إذا كان في حاجة شغالة بالخطأ. وفي المرة التالتة اللي سمعت فيها الوشوشة رحت أشوف تشاكي اللي كان لسه مقفول بشكل آمن. لحد ما الصبح جه كنت نمت ساعات قليلة، وبالرغم إني كنت عايز أكتر من أي حاجة إني أحقق في الجوانب الخارقة للطبيعة لتشاكي، كان لازم أشتغل لحد ما يجي الليل. وأنا قاعد في المكتب اليوم ده كنت بفكر في الوشوشة إيه مصدرها. هل ده مجرد خيال ولا أكتر من كده؟ لما اليوم انتهى وجيه الليل وصلت البيت وأنا نايم على نفسي. كنت عايز أنام بشدة، بس كان لازم أشتغل على تشاكي. قررت أبدأ بالأساسيات، أختبر استجابة الدمية لمؤثرات مختلفة. جربت الكهرباء، الصوت، الصدمات، الحرارة، البرد، وقست أي نوع من الإشعاع. مفيش حاجة. بناء على النتائج الأولية تشاكي كان مجرد دمية عادية، لكن عينيه ما بطلش يتابعني في الغرفة وابتسامته بقت أوسع. كنت عايز أعمل اختبارات أكتر، بس عيوني كانت تقيلة وكنت بواجه صعوبة في إني أفضل صاحي. سيبت مكتبي ونسيت أحط تشاكي في الخزنة ونمت على طول على السرير. أحلامي كانت غير مريحة الليلة دي، مليانة وشوشة وضحكات خافتة ما بتخلينيش أرتاح. أنا تشاكي، صوته همس مع ضحكات متقطعة. إحساس حرق غريب بدأ يتسلل لذراعي زي خطوط نار بتتسلق لرقبتي. بدأ كدغدغة خفيفة، بس بسرعة تحولت لدفء لا يحتمل.
خلاني أصحى مرعوب. قفزت من السرير وحاولت أشوف في الضلمة، واللي شفته خلاني أحس بالرعب. تشاكي كان قاعد في طرف سريري بيبصلي بابتسامته الغريبة المعتادة. وقتها بس لاحظت قد إيه ذراعي كان بيحرقوني. بصيت فيهم بس لقيت خطوط من الدم عليهم بتنزل من عشرات الجروح. في إيدي اليمنى كنت ماسك سكينة اللي غالبا كانت مصدر الجروح. من دلوقتي مفيش مستر تشاكي الطيب. سمعت تشاكي بيوشوش من غير ما يتحرك. نطيت من السرير اللي خلى تشاكي يقع على الأرض يسيب السكينة. مرة تانية تحول لكائن لدمية عادية. كنت بأمان. الحادثة دي كانت كافية تقنعني بالخارق للطبيعة، بس ما كنتش غبي كفاية أكمل ألعب بحياتي. أخدت الدمية للحديقة وحطيتها في مفرمة الخشب. سمعت صرخة مريضة، والماكينة كانت بتقطعها لأجزاء وبتقذف قطع من البلاستيك على الطرف التاني. بكده تنفست بارتياح ورحت المستشفى للعلاج. ولا واحدة من الجروح كانت عميقة، وكانت تشبه جروح النفس أكتر من جروح ضارة عمدا. طبعا ما قدرتش أقول للدكاترة الحقيقة، فسمعتهم بيشرحوا لي عن الصحة النفسية وسابوني أرجع البيت. كنت مرهق. قعدت في السرير طول اليوم أتفرج على الأفلام، بحاول أبعد عقلي عن اللي حصل. الإلهاء نفع، لأنه في وقت ما في المساء نمت على طول. النوم ما استمرش كتير. صحيت حوالي نص الليل على ألم حارق في إيدي. قفزت من السرير وصرخت لما اكتشفت إن حد قطع إصبعي الأوسط. في ركن الغرفة كان قاعد تشاكي بمقصات حديقة دموية مبتسم على معاناتي. إيه ده؟ أيوة، الحياة مليانة مفاجآت. تشاكي ما حاولش يقاوم وأنا بمسكه. المرة دي حرقته في الحديقة براقب جسمه وهو بيتحرق. بعد ما اتأكدت إن جسمه اتحرق رجعت المستشفى للعلاج. المرة دي كان عندي كام يوم من الصمت غير المريح، وأنا بتساءل إذا كان تشاكي هيرجع. سؤال لقيت إجابته بوحشية لما صحيت. بلاقي جلدي متقشر من رجلي وتشاكي قاعد جنبي على السرير. كنت قربت أموت الليلة دي لأني فقدت دم كتير، وهو قدر يدمر بعض الأعصاب في رجلي، مسبب لي عرج دائم. مرة تانية كنت غبي كفاية أحاول أتخلص منه. فكرت إن تدميره ما ينفعش، فبدل كده حفرت حفرة في الأرض، رميته فيها وملأتها بالأسمنت. هيفضل سليم بس محبوس جوه كتلة من الخرسانة. بس رجع ينتقم تاني. مفيش 3 أيام بعدها لما صحيت لقيته بيحط سكينة في عيني اليمنى ويخرجها. عملتها تاني. أنت عايز مني إيه؟ صرخت. أنا تشاكي. عايز تلعب؟ كالعادة ما قاومش. خلاني أدفعه بعيد وما هاجمنيش وأنا بتصل بالإسعاف. بس المرة دي ما كنتش ناوي أرجع البيت. بعد زيارات كتير في شهر أكتوبر كم دكتور صدقوا إني بعاني من اضطراب نفسي من نوع ما، وأنا ما اعترضتش. في 29 أكتوبر تم إرسالي لمصحة نفسية محلية. حبسوني بعيد عن باقي البشر علشان يتأكدوا إني مش هجرح نفسي، مع إني كنت عارف إني مش مجنون. كنت شايف إن حبسي يعني تشاكي هيكون بره وأنا هبقى جوه، يعني مش هيقدر يوصلي. لأيام قليلة كنت فاكر إني بأمان. بس في 30 أكتوبر الوشوشة بدأت تاني. أهلا، أنا تشاكي وأنا صديقك. تشاكي قال في منتصف الليل: سيبني في حالي. أنا صرخت: صباح الخير، النهاردة الهالوين، اليوم اللي المالك السابق يزعم إنه مات فيه. حاولت أحذر الطاقم هنا، بس زودوا جرعة الأدوية المضادة للهلوسة. أنا هموت الليلة ومفيش حاجة في العالم تقدر تنقذني. عشان كده بكتب الرسالة الأخيرة دي كتحذير. ما تحاولش تثبت وجود حاجة خارقة للطبيعة، ولو شفت دمية تشاكي للبيع تجاهلها. في النهاية، شكراً لمشاهدتك الحلقة كاملة. ولو عجبتك القصة ما تنساش تكتب كومنت علشان تعليقك يظهر في آخر الحلقة، وحط لايك واشترك في القناة وبعت الحلقة لأصحابك. ويلا سلام من غير باي.